ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة جيدة. اليوم جيت وجبت لكم موضوع جديد عن مستعملاتي ولا المنتجات اللي استعملتهم مؤخرا للعناية بالوجه ولا غسول ولا كما يقولوا ان ماسك ايتو. جبت لكم الحصيلة تاع واش استعملت انا. اولا باش نبداو، انا نوع البشره تاعي بشره مختلطه الى دهنيه. الوغ عندي لا زون تي ديالي دهنيه، بصح المساحه الاخرى من الوجه هي جافه قليلا، ماشي دهنيه بزاف. دونك هذا النوع من البشره نقول عليه بشره مختلطه. نبداو بسم الله بلا ما نطول عليكم بالمنتج الاول. المنتج الاول هو من نوغيفا. لا مارك تاعو اكتي بور. هو ان جيل نيتوايون pour spécialement pour la peau sensible. هنا مكتوبه à imperfection. علاه هنايا واش معناتها لا بو سنسيبل امبرفكسيون؟ هو غير خاص، هو خاص بالبشره الحساسه. البشره الحساسه الوغ اللي زعما عندها تهيجات، مرات جهه دهنيه بزاف، مرات تولي جافه، الوغ هذا لو برودوي ولا هذا لو جيل نيتوايون الي سوبر بور موا، فادني بزاف. هدايا سي ان برودوي فرونسي. فوالا وين راهي تا ما باليش، بس هايك هنا مكتوبه مايد ان فرانس. جو سي با اسكو راهي تبان ليزيبل ولا او نو. وشريته من لا فارماسي. سي ميو تشريو ان برودوي من لا فارماسي، سي ميو باش تطيحوا في لو بروميي شوا. هذا شريته 170 الف هاد العام. هذا ديجا استعملت منه بزاف ومازال لي منه غير شويه. فوالا هدايا بوغ موا بزاف هايل. اللي بغات تشريه ولا ما تندمش عليه، بصح خاص بالبشره. نهدر ونعاود البشره المختلطه. فوالا هذا لو بروميي برودوي. فوالا نهدر لو دوزيام برودوي هدايا تاع نيفيا. aussi c'est une crème nettoyante pour visage. انا شريته فوالا يهضروا بزاف على لا مارك نيفيا ايتو. الوغ حنا كيما عادتنا كيما كامل البنات نحبوا نسيو حاجه نسمعوا عليها ولا نحبوا نسيوها. الوغ هذه لا كريم ولا سي ان جيل نيتوايون مي دو، رطب بزاف. استعملته صح زعما كي نغسل به وجهي ولا نحس هكا حنين ليس ايتو، بصح زعما باش نقول ينقي لي فغي ولا بيان زعما لابو نو. هدايا يستعملوه جو بونس غير زعما في الفصل تاع الشتاء ولا، باسكو زعما الا استعملته في الصيف ما حيدير لك والو. جو بونس انايا ما شكيتش عطاني اون، ما عطانيش اون زعما ان ريزولطا فيابل كيما يقولوا، باسكو زعما صح يرطب لك ولا بصح باش ينحي لك كامل هذوك الاوساخ والشوائب لي زامبورتي. هذا زعما نرشحوه نديروه في فصل الشتاء مثلا، باسكو في فصل الشيء باردون، باسكو في فصل الصيف با فريمون. هذا مليح بصح في فصل الشتاء. هذايا لو دوزيام برودوي دو نيفيا. فوالا لو تروازيام برودوي غسول تانيت. هدايا بون ما نسيت ما قلت لكمش باللي نيفيا سي ان برودوي اوسي فرونسي. الوغ لي دو هادو ماشي لوكال. فوالا par rapport le prix ديالو نيفيا avant que ما ننسى نسي بون exactement je pense 80 000. اذا شفيت bien 80 000 normalement. Voilà. نمر لو troisième produit. هدايا سواليس. جو بونس ما كاش اللي ما يعرفوش. هدايا شريت بخلاصة زيت الأرغان، الشاي والليمون. هنا مكتوب بشرة دهنية إلى عادية. هدايا صح شريته 20 ميل من الكوسميتيك. هدايا ماشي من لا فارماسي، شريته من الكوسميتيك. شريته 22 ميل ولا 25 ميل جو بونس. هدايا مع الاول عطاني دي ريزولطا بيان، راني نقول حاله جونغ صح زعما وجهك تحسيه نظيف موراها صح ما يديرش القشور، صح ينظف لك. ومن بعد اب اون فوا خلاص لي هدايا
بس ومن بعد ما لقيتوش، رحت للكوسميتيك ما لقيتوش اب. وشنو هي المفاجأة؟ المفاجأة الغير السارة سيكو هو غير حبستو لابو تاعي تيريتات كامل، تهيجت كامل. علاش؟ باسكو هدايا بوغ موا، نهدر اوسي بوغ موا توجور، البشرة المختلطة ما ولمنيش، باسكو اون فوا هدايا حبستو اصرات لا كاتاستروف في وجهي، ولا كامل حب رقيق، ولا يتحسس لابسط الاشياء. اوغوزمون كان هذا عوضت بهذا وسلكت من كامل لي بروبليم اللي كانوا عندي. الوغ هدايا بوغ موا ما والمنيش، هذا ما والمنيش. الوغ هنا كملنا بوغ لي جيل نيتوايون، نروحوا الاوميسيلار ولا فوالا لي اوميسيلار. فوالا هنا لي دو اللي مولفه نستعملهم، هذا تاع بيوديرما. نستعملو دي فوا جونغ كي نغسل وجهي ونحس مازال شويه ما نقاس 100%، نحكم ان كوطون ديسك و ونجوز بأو ميسيلير باش نضمن نحي اوسي بلوس دي زامبورتي. هذا تاع بيوديرما الي كول الي بيان الي سامبا اوسي. استعمال تاعو ساهل، نفتحو هادية نديرو دون ان كوطون ديسك ومن بعداتيك نديرو في الفيزاج ديالنا. هذا شريتو 2000 دينار من لا فارماسي. هذا بزاف مليح، بزاف مليح للبشرة المختلطة. هدايا نروحو للمنتوج الثاني توجور في لي زو ميسيلار نيفيا. هدايا مليح ماشي مليح، سي تا اوسي كيما يقولوا او ميسيلار اي اوسي ان ديماكيون. هدايا صح استعملت منه، بصح هدايا نحس باللي نشف لي شويه لابو تاعي. هذا جونغ شغل تحرقني شويه. جو بريفير سولوي لا دو سولوي سي. هذا شريته 70000 نورمالمون 70000 وي. و لا بو تاعي قلت لكم دو تيب ميكست سنسيبل. فوالا هدايا مليح مي ابروكسيماتيف دي فوا يدير لي كالكو زيريتاسيون. فوالا نجوزو افون ما نجوزو لي ماسك، حبيت نهضر لكم على غسول تاع منطقه حميميه ولا لو جيل انتيم. هذا استعملته وبزاف عجبني بزاف، حبيت نزيدو ليكم كوم انفورماسيون. هدايا يشبه ديجا السافورال. هدايا رحت لا فارماسي باش نشري مولفه نشري سافورال. الوغ ما لقيتش، قالت لي كاين لو جينيريك ديالو هو سافوجيني. فوالا هدايا ثانيت بزاف مليح بوغ لا زون انتيم. يدير غير 30000 ماشي غالي بزاف. وبصح هدايا الاستعمال سي با كوتيديانمون. Pour moi, par exemple, deux fois par semaine, ça suffira. Parce que إذا زدت بزاف توجور حيولي يخدم كونتر ديالك، يسبب peut-être الحكة ويقتل هادوك لي بكتيري النافعة اللي كاين في هذيك المنطقة. هذا برك حبيت نكونسييكم به، شغل كي جا غسول لايمتو مع هاد لا فيديو باش pour plus d'informations. Voilà. نجوزو لي زوطخ لي ماسك. فوالا اللي سيتهم انايا في هذا العام. سيت هذا دونا باولا الاول، هذا دونا باولا. شريتو 55 نورمال 55000. ها ديجا خلاص لي باسكو ندير ان سوا هذايا توجور شاك سيمين. هاياك لا تيكستور ديالو كيفاش عامله. شريتو هدايا في الصفر، هو مكتوب زعما بحبيبه الذهب ايتو. هدايا مع الاول كي كنت نديرو جونغ جاب لي ربي ما عندوش اهميه بزاف. شغل ما كنتش نشوف باللي ينحي لي باسكو لا كولور ديالو صفراء. مي افورس من بعد انتبهت باللي لا كولور برك اللي تغطي، وهو ينحي بزاف لي زامبورتي اي سورتو لي بوين نوار. هذا بزاف مليح والمني. هدايا مليح. ومن بعداتيك كي برسك هذا خلاص لي، رحت الكوسميتيك باش نشري كيما هذا في النوار، باسكو كاين كيما هذا مي لا تيكستور تاعو الي نوار. ما لقيتش. ومن بعد تكسيت هدايا اللي مكتوب ريال سكين بلاك ماسك وايتين كومبلكس.
هذا ومكتوب قناع أسود للوجه ومبيض، هدايا تاع الإمارات، وشريتو 80 هدايا ثاني مليح. وهنايا هذا سي لو ديرنيي برودوي، هدايا سي لو ديرنيي برودوي اللي استعملته. ان شاء الله تكون هذه المعلومات فادتكم ولو بالقليل. ما تنسوش الاشتراك معنا في لاشين، abonnez-vous, like pour la vidéo et un commentaire pour voir le point de vue ديالكم ولا التعليقات تاعكم، سي جوست باش نشوفوا النظرة ولا كسؤال حبيتوا تسقسوني عليه. فوالا على بروشين ان شاء الله. نخليكم في رعاية الله وحفظه.